هي رسالة إصرار رغم كل التحديات على مواصلة هذا النضال والذي نعتبره حق وواجب على الفلسطينيين. فالعالم لن يكون ملكي أكثر من ملك. سنستمر في هذا التحرك من أجل توليد أوسع حركة تضامن ودعم دولي لحقوقنا، وسنستمر في مواصلة أشكال وتكتيكات النضال الشعبي سواء على الحدود الشرقية أو الغربية، مطالبين بحقوقنا الوطنية وعلى رأسها رفع الحصار الخانق المفروض على قطاع غزة ورفع العقوبات الجماعية واستعادة الوحدة الوطنية باعتبارها سبيلا لصد كل المخططات التصفوية للقضية الفلسطينية. البقعة الطاهرة يجددون لتغير هذا الواقع الظالم، وما زال عليه